قال أحدهم يقول، أحد المشايخ الكبار يعني أساتذة الفقه الكبار، قال إن عيد شم النسيم مذكور في القرآن، وبناء عليه فهو مستحب، وبناء عليه يجوز للمصريين أن يحتفلوا به وكذا. ليه؟ لأن الله تعالى ذكر ذلك في القرآن وقال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. وقال يوم الزينة يوم النيروز، يوم شم النسيم، وكان اسمه شمه، وكانوا بيخرجوا فيه عند الربيع وكذا وبتاع. فقال لك مذكور في القرآن، فأنتوا بتعترضوا عليه ليه؟ فأقول له يا فضيلة الشيخ، وأنت رجل عالم بأصول الفقه وقواعده، هذا الدليل عليك وليس لك. عليك وليس لك ليه؟ لأن من هذا الذي كان يحتفل بالنيروز؟ لا، مين في الآية هنا؟ فرعون. يعني هذا كان في شريعة من؟ شريعة فرعون. العلماء يقولون، علماء الأصول، يعني إذا ورد في القرآن شيء عند اليهود أو النصارى أو كذا وحكاه القرآن، فالعلماء يختلفون، يقولوا هذا في شريعة من قبلنا، شريعة من قبل لا يلزمنا، ويبحثوا قضية يقولوا شريعة من قبلنا هل هي شرع لنا أم لا؟ فيقولون شريعة من قبلنا تكون شرعا لنا إذا لم يرد في القرآن ما يخالفها في القرآن أو السنة. طيب هذا ليس في شريعتنا ولا في شريعة من قبلنا، بل في شريعة الكفار المشركين الملحدين الذين كانوا يعبدون بيعبدوا أخناتون ويعبدوا مش عارف حورس ونورس الكلام اللي انتوا عارفين ده كله. فهل يكون شريعة لنا؟ أبدا، بل الشرع على عكس ذلك. الشرع على عكس ذلك إيه هو؟ الشرع النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نخالف المشركين. النبي صلى الله عليه وسلم قال خالفوا خالفوا المشركين. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لا تتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حذو القزة بالقزة والنعل بالنعل حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. فالنبي صلى الله عليه وسلم يحذرنا أن نتبع سنن من كان قبلنا، اليهود والنصارى والفرس والمجوس والمشركين والملحدين. خد بالك، فيبقى أنت عمال تجتهد وتقول هي موجودة في القرآن اهي. طب موجودة في القرآن على لسان مين؟ عند مين؟ في شريعة مين؟ في شريعة فرعون. فهل شريعة فرعون نتبعها أم نتبرأ منها؟ فشيء عجيب جدا، هذا من أعجب الاستدلالات. فمثل هذه الأعياد لم تشرع لنا، وإنما كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أن الله تعالى شرع لنا عيدين، عيد الفطر وعيد الأضحى. الحمد لله انتهينا من عيد الفطر، ونسأل الله تعالى أن يهل هلال الأضحى وعيد الأضحى على المسلمين بالخير واليمن والبركات. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، جزاكم الله خيرا.